نواصلوا les vidéos باه نطرق الى موضوع هذا بالخصوص، لاني جزائري بغض النظر واش يكون المستوى تاعي ولا ثقافة تاعي ولا فهمتي ولا، أنا جزائري، أحمل بطاقة تعريف جزائرية، جواز سفر جزائري، أنا راني في الجزائر عايش، عايش كعامة الشعب، أنا جزائري بسيط. أما الإنسان اللي من أجل المصلحة تاعو يعني يحوس يغم ويحوس أنه يمرر الفساد تاعو، يعني بصريح العبارة يتغطى وراء الفساد تاعو ويمشي وراء الفاسدين من أجل ماذا؟ من أجل النفوذ والمال والأمور الشخصية برك، على مصلحة الشعب الجزائري وعلى الجزائر بكلها. أما الجيش الجزائري له شؤون عسكرية، وهي حماية الوطن والتراب الوطني. وهذا الشيء اللي راني نتكلموا عليه هي شؤون مدنية. ما تخلطوش الأمور، دخلوناش في متاهة. الشعب للجيش، الشعب للجيش والجيش للشعب. أما هذه الحكاية نتاع المغرب، المروك، هذه واش يسموها، الإمارات، وكل المخابرات وكذا، والمخابرات الفلانية وكذا وكذا، منا تحوسوا تبعدوا الرأي العام على الحقيقة. وهذا بالخصوص نهضر مع الإعلام الجزائري والصحافة الجزائرية.